بدنا سيف عن بيت جدي، امي عم تضب اللبس، عم تحكي عن جد وليك ولا عم تكذبي؟ بقوم بضرب شيء والله. بابا انت بتعرف الطريق اللي بدنا نروح منه؟ والله ماني متاكد، بس اكيد كان من هون، يعني من هون اكيد. لك نحن على طول بنسافر، بعمرنا ما عدينا من هذا الطريق. ايش في بابا؟ ليش وقفت السيارة؟ شكله ضرب شيء بالموتور ولا انبعج له شيء خرطوم. الله وقته ينبعج توقف السيارة، السيارة ما عرفت تعطل غير بهالشقفة هي هون. شفتوا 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 شفتوا، طلعت اشباح حقيقية، طلعت اشباح حقيقية يخرب بيته. امشي شغل السيارة، شغل السيارة اللي يخرب بيتك من حالك اللي اجى هون، يلا بسرعة شغل، ما عاد تشتغل السيارة، ما عاد تشتغل، حاولت كثير، حاولت ما عاد تشتغل، يا ربي على المصيبة هي. قولي قولي على هالمصيبة، قولي على هالمصيبة. لحق بابا لحق، رايح على طرف امي بدي يعضها. ولك اسكتي اسكتي اسكتي، بركي بعضها وبنخلص منها. نعم انت ايش قلت؟ عيد اشوف سمعتك انا. لا لا لا، انا ما قلت شيء، انا ما قلت شيء، انت سمعتي غلط اكيد. لك لك يعني ايش بده مننا هاد بابا؟ ايش بده مننا يعني؟ يعني ايش بده يكون مننا مثلا؟ ايش بده يلعب معنا game PUBG، بده ياكلك يا فهيمه. ولك انا الحق علي، انا الحق علي، انا ايش كان جايبني اجي معكم هالجيه؟ انا كنت بيك ببيتي معزز مكرم ما في مثلي، كان ضروري انضرب على قلبي واجي اروح معكم. ما بدي اروح محل، انا ما بدي اروح على محل، رجعني على البيت، رجعني على البيت، طالعنا من هون بسرعة، طالعنا من هون. ولك علوة علوة نطلع، مو اشتغل السيارة بالاول، ولك اشتغلي اشتغلي، حرام عليكي. لك اشتغلي اشتغلي، عجب تعطل المرش يعني. انتبه بابا، صار من طرفك، صار من طرفك. طيب طيب ايش اعمل؟ ايش اعمل؟ اتشهد يعني اتشهد، الله يوفقك معوضة، كله منك، كله منك، يخرب بيتك من حالك. مين؟ انا؟ انا حق علي، مو انت بدك تروح عند اهلك، يخرب بيتك من حالك، وان شاء الله بعدمك انت واهلك بنهار واحد، قول امين. وبعدين مع هالمصيبة ايش اعمل انا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اشتغلت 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 السيارة، يا عيني عليك، يلا امشي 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 امشي، يلا يلا، خليني ادعس النجس هاد. خذ هي. يا عيني عليك بابا، دعسته دعسته. ايش رايك بابوكي؟ قلت انا 10 شباح ما بوقفوا بوجهي، شباك ولا كنت خايف؟ انا ما كنت خايف. يو الله بس ما عم صدق، انت بشبع واحد كنت بدك تعمل تحتك برشلونة و10 شباح. امشي امشي وخلينا ساكتين. طيب وين رايح انت هلا بابا؟ عارفين حالك؟ لازم نلاقي مخرج نطلع منه بهالمكان هاد، ضروري نلاقي مخرج. اكيد محل ما دخلنا في طلعة. لا لا لا، وقفت وقفت وقفت، هلا كنت منيحة. وقفت السيارة، يا ربي على هالمصيبة. انزل انزل، طيب انزل ابو بلا، طلع عليها بسرعة بيجي حدا. نعم لوين بدي انزل؟ ليقوم خايف بابا. الله كنت عم تعمل حالك رجال ولا شو؟ ولساتني عند كلامي، وانا رجال وما بخاف، وراح افرجيكم هالشي. انا طالع، انا طالع. قولي قولي، سمعتوا الصوت اللي سمعته انا؟ سمعتوا الصوت اللي سمعته انا؟ لا ما سمعنا صوت. ايش سمعت انت؟ سمعت صوت وحوش، سمعت صوت وحوش، بس منين جاي ما بعرف. طيب نحن اذا بقينا هيك بالسيارة وجوز الساعة علينا الدنيا ليل وما نعرف نطلع، خلينا ننزل نمشي من السيارة، ننزل نمشي على اجرينا، بلكي بنلاقي طريق ونطلع منه. ايه ايه صح صح، خلينا ننزل من السيارة احسن ما نضل بالسيارة يهجم علينا حدا وما نعود نحسن نطلع. انزلوا كلياتكم، انزلوا يلا. خدوج يخرب بيتها، وين راحت هي؟ خدوج بابا رح في حدا شغل السيارة. السيارة السيارة السيارة. والله راحت السيارة، راحت السيارة، شقة عمري راح كلياته. خدوج خدوج يخرب بيتك من خالد من قولي أنا وين صرت؟ أمي عبادة وين راحوا هدول؟ ولك شلون سرقت السيارة؟ بعدين منو هذا اللي سرقها؟ ما شفته أنت؟ أنا ما بعرفه، ما شفت شكل وجهه أصلا. ولك صحيح أمك وأختك وينون؟ وين اختفوا؟ قولي قولي على هالمصيبة هي، قولي على المصيبة أنا وين صرت؟ قولي قولي قولي. قولي أكل أكل هيك منين طلع هاد؟ لا تخاف عبادة، لا تخاف، أنا معك أنا معك. شلون ما أخاف يعني بابا؟ وأنت ولك هاد هرب وتركني لحالي. قولي على المصيبة. أمي أمي. لك احنا وين صرنا؟ والله ما بعرف، والله شكلنا ضيعنا هون امي. عجب وين صارت اراضيون؟ لازم نعرف نطلع من هون باي طريقة، ولا رح حتى من اللي ناقص بس جني يطلع لي انا. انتبهي امي، قتي قتي قتي، روحي له. لا تاكل هان بابا، هربنا منه. لحظة شوي، ايش هالصوت؟ كأنه هاد صوت امك واختك. لك اي والله صح، لقوم علقانين مع شي جني، تعال نلحقه انت. الله حيو امي، روحي له روحي له. قولي منين طلعوا هدول الاثنين مع بعض؟ انكشفنا انكشفنا خالصين. قولي منين طلعوا كل هدول؟ قولي شكلنا رح نتاكل هون. يلا كل مع بعض هروب. انا بحب النبي يخليه. ضلوا خذوني معكم. عبدو يا لطيف، عبادة صار لك شيء؟ قولي رمضان يجمعنا.